جاكو يوسف جاكو. حبايب عليهم تراب. محمود هاي ايوب لابس اسود واحمر. ايوب جينا، ايوب جبناها هسه. حتى لو بعدين بيعرفش. جاك ابو خنانه. حاسس حالي زي السوكي. هو بس جو الدار موت، بس بنجمد بنموت. خرب يساوي فاضي. ايمان هي. الميت اهو، الميت اهو. شايف. خلينا نفتح النص، واحد منكم. خليك صح، خليك خليك جنب. بص. يمين اختهم. بعد نص. حلوة. نص. خلص. يعني عضال بيتأخر وبدش يجي. يجي. هاي زيد ستوري. زيد ستوري. السوق على الجول. لو دبل كيك ما استحى ينزله. حد بيعرف وين السوق. ايه ده؟ هوب. ايوه. والله مالك. رب ضارة نافعة. ايوه شباب. بعد شنو النهارده؟ هاي الميت. لازم تشوف. هادي. اوكي. هاي لحاله. الله يبارك. تعال. ثبات. متى زيها؟ السلام عليكم. حرام عليك يا يوسف. خليك على الله. انهي. تأخرت مع شوت شوت شوت. ارجع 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 من فوق. اطلع. عندك يزيد هيها. بتلعب ايه؟ خربت التشكيل لما دخلت. يعني معهم ايوب. تمام. لبس احمر. شو عرفني؟ انت مش جاي، مش عارف انت مش جاي، مش جاي، خربت تشكيله. التك معكم وايوب مع مين؟ يعني اثنين تبديل على الحمار؟ مش فاهم انا. يعطيك ايوب اللي هذا خلينا نرجع اليوم. وين كان ايوب؟ راجع مع مين في الظهر؟ ايش معك شيء ولا ايش معي اسمه؟ انا هاي معاي هاي الصوت. تعال. خلاص جاهز. حلو. استاذ مهضاب عربي 70 سنة مش طايق حاله. جاكو يوسف. طارت صح. عندك روح عم تجيبها. وين؟ عم تجيبها ورا الجول. ايه راح يجيب التك. اجي ابدل. ايه ده؟ لعيب لعيب. لمسه. حط جوال قد ما تقدر قبل ما افوز. يلا مين بدل؟ ما جيت على احتياج، جيت متأخر. جيت متأخر. ايوه ايوه ارضك بالعام ارضك. عيد عيد عيد. كيف صار نبلش السلامة؟ وثلث بلشت قد الساعة ترى؟ وثلث بلشت 9:30. احلى. يا عم صرناش نبلش اشي. يا دوب 10 دقايق ربع. اذا خلص احكي. ربع ساعة تقريبا. تقريبا او اقل شوي. انا ومين؟ الساعة 9:30 ما كانش حدا قبلهم، يعني لازم نص ساعة صار نبلش. انا تبغى اليوم جزء حسبهن لوكيت. صحيح. عند ناجح. بدك تروح ولا تجيبه؟ فوت فوت. ما كان نفسي احطها بالصورة بس اكيد ريش. لعيب لعيب صح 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 كل حدا. مين بتدرب master coach الخميس ليلي؟ خميس كان 2006. يلا يلا جول جول. قديش العدد؟ هناك هناك. فرمي فرمي. محمود ايمن. بدي يرجع التدريبات الاول. ايوه. اليون مفتوح النادي. كيف مفتاح سيارة؟ كيف؟ روح. ايوه ايمن ايمن. اوعى. شيل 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 شيل. بلبل. يعني كده صار نبلش بالضبط الزبيط. المفروض من 9 قاعد يحكي يزيد، تأخروا هم. بس هي على الثلث بلشوا لعب. هي. صار لها 23 عشان نبدل. مين دي يبدل؟ مين دي يبدل؟ والله ما مسكت الوزن اللي عليك عمل لك. انا انت عليك انت اصلا ما هو انت تجاوب. لا ايمن حط جول، صار 3. لا لمين هو؟ مين فايز؟ الاحمر اتوقع، الاحمر او جزء 2 والله. بدل اسامه، اسامه بدك تبدل؟ يلا. مين دي بدل؟ حلوة. يا 5-2. خليكم قد قاتل. يوسف هو طلع، يوسف انت، يوسف محمد بسرعه. روح يوسف. عجبتني. خالصة. لعيب لعيب يزيد. قال لك نادي الحارسة كده الصور. ما هو اللي حكى لها. والله انا اربع لك. انا واحد في اللايك. ايوه والله تمام كردون. 7-2. لا ما صارت 7. الحارس نص 7-0. الحارس طلع نص الدرجة. العب عادي سوكي. ولا يهمك يا ولا يهمك هسه بنعدل. لا بس مش بس ابوه. هو يا عمي دير بالك. ايوه ايوه ايوه. حك على فوق. ارفع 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 ارفع. بعد الجوز طيب. هم مشكلتهم في اللعبة قارنوا اسماء، ما قارنوش جرينتا، غلطوا. يا سلام عرض الشمس. التك يا حاميهم، التك يا ملحمهم. لايك الله لايك، خش عليه حلو. عبد حلو فارس دافع شرس. فارس هاي لعيب فارس. ايوه. حلوة عليك يا تك. هاي بده يصير فيها نكونة بلا ضمير. العب يا تك، طلع عن ايوب يا زلمه، ايوب طلع معه. طلع عن كبر. الله عليك يا مهند. عادي في لعيبه والله بس عن كنوع. يا سلام. ايوه باي ديفولت هاي على الشمال. يلا يلا هد اللعب والعب جرينتا. فيش حظ. خلاص هاي اسهل وني. تعال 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 تعال. العب corner corner. والله فارس انت اقسم بالله بتعلم كل ما هيها هيها ما تاخذ. اطلع. بالكم يا عم تكاتل. يا عمي فارس زي ميسي بيعرفش يلعب روس. لا ميسي بيلعب روس. وفي الانفرادات زي نونيز. انا حسن. احمد احمد. امسح كورة وردي وردي. شايف يوسف ارتعد. صباح. شايف يوسف ارتعد. وردي. والله ياخذها. العب العب العب. جيتك جيتك جيت. نرجع لورا. وال خلاص كان جبتها. اطلع. بلنتي بلنتي من عندنا. الله اخلاقك يا يوسف ابو خنانه، والله جاك يوسف. شفت لما تصدق شو بصير؟ ربنا بجازيك على السريع. يوسف ابو خنانه. لا لا خلص الفارق شوي شوي. يا فارس. ايوه سوق لعيب. عفاضي مش الصورة مهند عفاضي مش الصوريات. مش عارف المشكلة. اقسم لك اياها لو تقول على الفاضي يعني. واحد منكم غاد، واحد منكم على الشمال. لايك يا لايك يا. تيكي تاكا تيكي تاكا. ايوه تيكي. اوه هدي لعبك تك، هاي والله المرة الثالثة والرابعة صار. هد من اي حجز؟ يا عم التك حميان. ايوب يا زلمه. جاك يوسف. لعيب. احمد احمد احمد. شوط. 43، 5 دقايق. 10. 5 دقايق، 5 دقايق. سحلة المحارم ينعم. فيش شيء، ما ضربنيش هذا، بس خبط على طلعت خلاص. هسه فريق منتحر. صاروا مبدلين أربعة والله حركة كثير. فوتوا الأستاذ. كيف الأستاذ هذا بدافع عنه؟ لعيب مثل سيد رزقات. والله بس صارت المرة الخامسة. لعيب سوكي. ايوه هيك. بحط عقلي معاك. ايوه. فكرتها جول. يزيد يزيد ولك ايوب ما عملهاش والله ما عملتها. جيب جيب. زمان زمان هذا كيف عالجتها؟ والله صارت معي مرة بعد وقت. ولك لو انا قولتها هذيك، ولك لو اني كوم عجبتها. مع الوقت راحت. كنت اتدرب في النادي راحت لحالها. مع الوقت. يعني والله اسمع مرة فترة قاعد فوق، والله اسمع مش طبيعي، ما كنتش عارف العب في المرة. في زي مزع صغير. اسمع مصيبة هاي والله. راضي كثير. كل ما العب كل ما العب. خطة خطة. انا كنت اتدرب مع النادي في طابة. طابة. اضغط. يلا كورة ثلاثة والله حرام. بدل بدل. خلاص بدل. اقلب اقلب. ليش نعمل عليه نهفات ولا لا؟ يزيد قاعد بركز مهند وهذا مين؟ مشاعر. هاي يزيد. كم شاي وكم. ابغى ليون الغلابة لعيب. ايوه ايوه بصبح، ايوه صح، ايوه. خدتها خدتها. الك مهند الك. عندي خد كم جول. ابغى ليون غلابة. خل مش جول ولك تصبت في التك وجولت. يزيد هنش. ايوه بالعرض. تعال خرج، تعال تعال ساعد الفريق انسى. شو ايوه؟ شو الاخبار؟ اسمع الكالكولاس والله لا. غلاب تعال نفخ بيض هاي في الملعب. انتوا يا شباب. ولك يا عمي تعال خرب انا وياك القصة انساك من اللعب تعال. 3-0 3-0. ركضت الخطوة ان شاء الله. تعال هيك عرك يا مهند ضلك منتهي. خط خط زين. سير سير. ابعد عن الجول ابعد. حرام. والله لعبها كوما احسن منك. حلو بالعام حلو. نار لفة الكوع هاي الف. لا شو اسامة والله واحد. والله ملك. يلا. شوت شوت الله اقطع. وين عليك يا زيد؟ كيف عليك؟ خفف شوي. تعال خرب يا سيدي، تعال تعال. جاهز؟ طيب. افتح افتح مع افتح. يلا دور دور. زمان والله ايام ايوه دخان جربته. العرب العربي احسن نوع للروت اسمه روتمان اسمه في برا مش عارف ايش روتمان. اربعة اربعة. 4 4 هسه قوي المهند. يعني حطينا كوع زيه يعني نفس الشيء. وحش اسامة وحش. محمود لحاله. حارس انا جوا. جوا جول. سلمان جوا جوا. سلامة فوق الجول هيك تعمل. ايوه لعيب، يلا شد شد يلا. قد يا احمر، قد يا احمر. لعيب لعيب. لحاله لحاله. راي بعيدة. اي مطرح. 16 فكرة جسران. تعال جوا، افتح جوا. ما جبنا لك ابو المهند، ما تتفرجش عليه، بقول لك العب له. دافع ورا، يلا شباب شباب. ارجع بقى، ارجع فارس على الموت، يلا شد شد. يلا اثنين. الله يا عابد على الروح الرياضية. ارجع بقى بقى شوي شوي ارقص. والله شوي. وين الثانية؟ غاد راحت، عندي رايح اجيبها. تعال تعال. حدا يمسك يصور قبل ما اجيب الثانية. في خرافة الكالكولاس كله البطاريات، خافش يزيد. يلا فوق جول خلص. قطع الفوقة. حلو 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 ارجع. حلو حلو يلا حلو. اي نتعة نتعة، تظل تطلع السبسية تخوث عليه في التصوير. هذا في المباراة بصير يضحك. شوف اكتب نفسك. ما بقدرش مرة. جرب جرب 10 ثواني بس. يلا لا طيب ولك طيب. لا لا ما انك ابو غمزه. طلع طلع يا ابو الصبح طلع. ابعد عن الجول، ابعد عن الجول، ابعد عن الجول. ايوه يزيد، ايوه جولك. ايه خلها خط كاميرا. ارجع ارجع، راحت ارجع. خلصت هجمة. حلو ناجح، حلو. مع ابو غمزه بدهاش تخلص. الله يسوق بتروح بداوي. كملتم اياه. لا. ايوه ايوه سيب. شوف التليفون امان. ايوه تليفونك هون. خلص هي طفى بس بدي رن. بوس بوس بوس. لا لا خليها مني، خليها مني، خلينا نشوف. نفس الضغط، نفس الضغط. خليها out. راجع شباب. راح يرفعها، راح يرفعها. اوه جاهز. لا لا جول تصورت. طيب هناك رجع دفاع. تعادل ولا واحد؟ محمود محمود. يا سلام حسنات، اضرب. هات جول، هات. ثاني ثاني، ارجع ارجع ارجع. خليك على النص، خليك على النص. هيني. وينك مايك؟ يا عم هدي لعبكم وتجرون بعض بتروح. شو يعمل رمزي؟ كعب كعب على خطوة تروح. يا سكي سكي. واحد واحد. تعال نص واحد، تعال. ايه ده؟ اسف يا. مهند مهند. يلا ثلاث وزعوا. رايح. الله ارجع شباب شباب. هيا اطلع ابو العم اطلع. عكسك عكسك. ابن ايوب. ايوه والله ملك. الله يكلك، قلت لك عنه صورة شايف؟ في بيضات في بيضات. واحد. عاد عاد العب العب. أربعة جبناهم العب. والله شباب شباب روح والله. لا تستنى فيها. زي دول زي دول شباب. الله. ولك سوكي زمان بقى حارس بس انتم بتعرفوش. هاي صب ستوري. ماشي سوكي سوكي روح يلا ماشي بس. جاك. ولا افتح. امسك يا سيدي يا سيدي. يا ويلو. يلا حلوة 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 شباب حلوة. واحد يسرع. يلا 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 تعال تعال مش مشكلة مش مشكلة يلا يلا. خليه يوقعك في الجول. تعال تعال. خط ايمن. اي اي المفروض انت جبته واعطيتهم يصبروا. والله لكم اعجاب. طب بدل لعبة، يلا بضغطك بدل. حلو يلا شباب. محمود لف وشوت شوت. ايوه اوه. ايوه ايوه. خليك راس حرب. يلا شوت. ساعة. العب مش والله بس بتلعب. العب يا زلمة. 35. والله بتخوت بس بتلعب. العب يا زلمة بتخوت. ربع ضايل. لا تعال صار. مش ارجع ارجع. الله يسلم لنا هالمؤخرة. يلا حذيفة. طول فيها ما هو. ايوه شباب يلا. يلا حذيفة حذيفة. يلا. لسه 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 جوا. ايوه ايوه اثنين. يلا شباب اثنين. تعادل. تندفش محمود. نعم شرف. يلا يلا عادي عادي عادي. يعمل. زيد 1 2 يلا. يلا. وين دقيقتين؟ 9 بلشنا. خلص يعني يا غليون. ولا حكك حكك يا غليون. والله حكك حكك يا غليون. تعالوا. يلا حذيفة. ارجع ارجع ارجع. طيب والله حلو. ايوه ايوه محمود. يا سلام. سوكي سوكي سوكي. مشي مشي مشي. يلا سوكي. يلا لايك. ارجع ورا ارجع ورا.